السلام عليكم الملكات، ان شاء الله تكونوا في تمام الصحه والعافيه. اليوم غادي نقترح عليكم فكره اخرى لوجبه غداء خفيفه وصحيه وديال هذا الوقيته ديال الصيف. يعني الصيف كنبغيو لي سلطه وكنبغيو داكشي خفيف، والبطاطا بشكل جديد ولذيذ بزاف. غادي ناخذ كوكوط وغادي ندير فيها بطاطا بقشورها وتكون الحجم ديالها موين، وغادي نديرها تسلق. وغادي ناخذ مقله ندير فيها بصله مشلضه، نزيد عليها السدر مقطع والثومه الملحه البزار التحميره او البابريكا وسكينجبير قزبر ومعدنوس صافي. وغادي نزيد عليها الزيت وندير المقله فوق البوطه تشحر. ملي نشوف بان الصدر ديال الدجاج صافي شد في راسو وتجمع ليا، غادي نزيد واحد المعلقه ديال مطيشه معلبه. هي من الافضل ديروا مطيشه عاديه. انا ملي ما كتكونش عندي مطيشه ولا كنشوف راسي مزروبه وباغا نقضي بالزربه، كندير هذيك المطيشه خفه نزربن، كندير مطيشه معلبه ولا مطيشه الحك صافي. كنزيد عليها قطره ديال الماء، كنديها ونجيبها وغادي نخليها ابار. ندوز البطاطا من بعد ما تسلقات، غادي نقشر ليها القشره ديالتها وغادي نشد اللاطه، غادي ندهنها بالزيت اولا ندير بابي كويسون، سينو تقدروا ديروا غير الزيت تدهنوها بالزيت صافي. وغادي ندير البطاطا غادي نمعكها بالقاع ديال الكاس كيف ما كتشوفوا. الا لقيت هكا غادي تلصق ليا، ندير الكاس فيه شويه ديال الماء باش ما تلصقش ليا مزيان. الضغط ما تضغطوش بزاف، لانكم لا ضغطتوا بزاف غادي تفرتك ليكم. المهم ضغطوا غير شويه بما بحال هكا تبعص غير واحد شويه، تاخذ واحد الشكل. نتوما شفتوا في الفيديو كتاخذ داك الشكل، كتجي بحال مطبوعه بشي طابع ولا شي حاجه، كاين الشكل ديالها واخا راه مبعصص. المهم اعتذر على هذه المصطلحات، كنهضر بتلقائيه وصافي. تاخذ هذا الشكل هكا يعني عادي، وغادي نرشوها بالملحه بالوحده وحده، كل وحده بوحدها نرشها بالملحه، ومن موراها نرشها بشويه ديال البزار. من بعد ما رشيتها بالملحه ورشيتها بالبزار غادي نبدا ندير فوق منها كل وحده فيها، ندير فوق منها الفرماج احمر هكا محكوك، ندير بالوحده كل وحده شويه. اولا تقدروا ديروا حتى فرماج الموتزاريلا يعني، ولكن الفرماج المفضل تفضل الفرماج الاحمر، كيعطي ديك الملوحيه ديك البنه لذيذ. اما الموتزاريلا كيعطي غير هذاك الخيوط التعليقه كيجي معلك، ولا تقدر تخلطوهم بجوج. المهم داكشي اللي بغيتو. انا هنا درت الفرماج الاحمر محكوك صافي. غادي نكملهم كاملين بنفس الطريقه. من بعد غادي نبدا نرش بالزعتر محكوك من الفوق، يعني كل بطاطا نرش فيها شويه ديال الزعتر من الفوق. بهذا البطاطا بهذا الشكل هذا ما نعاودش لكم، كتجي خطيره جدا، كتجي لذيذه بزاف. غير جربوها وانتم غتردوا عليا الخبر. وملي تبغيو ملي تطيب وتبغيو تحيدوها، حيدوها بشي دوك البلاط اللي كيحيدوا بهم، تعرفوا غادي نقول لكم شنو سميتو والله ما عرفت. المهم هنا او باغالي خديت داك القمح، تعرفوا داك القمح اللي كيكون ديجا في الباكيه، كتديروه في الماء طايب واحد 5 دقائق صافي، وكتحيدوه فوق البطاط تصفيه. ونزيد عليه زدت عليه هنايا فلفله خضراء مقطعه، المايس، الطون، وزدت شويه ديال الزيت ديال الطون باش يزيدني الملوحيه ويزيدني البنه، بان بحال فيه الطون بزاف نكذب على راسي. ونزيد فيه شويه معلقه ديال المايونيز صافي. وها هو واجد. تقدروا اضافه راه كتبقى اللي بغيتو اختياريه. هنا درت صلاه ديال فيها طوماط سيريز، فيها الخس، الملحه، البزار وصافي، وشويه ديال زيت العود. وتقدروا تزيدوا حتى الخيار مقطع. هنا البطاطا كيف ما كتشوفوا من بعد ما طامت ما عرفتش شنو هي طامت، من بعد ما طابت كتجي محمره ومقرمله وبنينه. والله العظيم كتجي خطيره بزاف. يعني في العاده ما تبقى تسلقوا في البطاطا، راكم كديروها بهذا الشكل كيجي شكل مختلف وبنين بزاف. صافي كانت هذه هي الغديوه ديال اليوم، الاقتراح ديال اليوم. كنتمنى ان تعجبكم الفكره، وان شاء الله مع افكار جديده حتى نكملوا الاسبوع كامل، افكار ديال وجبات الغداء الاسبوع اسبوع كامل. وما تنساوش اللي مازال جديد معنا في القناه، ما تنساوش ديروا الاشتراك باش يوصلكم الجديد ان شاء الله، افكار ووصفات جديده باذن الله.